اقتصاد المرأة بالشدادي، تم التنسيق مع اقتصاد المرأة بالحسكة بفتح بيت المونة بهدف دعم المرأة. وبالنسبة لنا مو أول مشروع، هذا رابع مشروع نفتحه باسم اقتصاد المرأة بالشدادي بهدف دعم المرأة الريفية ودعم المرأة الريفية بالشدادي. قامت لجنة اقتصاد المرأة الشدادي بالتنسيق مع هيئة اقتصاد المرأة بالحسكة بتأمين مؤن شتوية من المشغل الحسكة لتصريفها بالشدادي، متمثلة بدبس بندورة، مربيات، مخللات، مكدوس، مواد بامية، باذنجان، ملوخية يابس، هذا كله يابس. حاليا مبدئيا المبيع والتصريف هنا عندنا بالمكتب. بكرة بعد يعني هاليومين جبنا عاملة من عائلة فقيرة لرفع مستوى المرأة الريفية، براكيات. تم تنسيق عقدنا مع البلدية لبيع المنتجات هذنا، بس البيع أعطيناها إياها بسعر التكلفة، والبيع هي تستفاد من ربحها.